السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. انا ميرا. اليوم جبت لكم وصفه قديمة تاع البراونيز مع l'astuce اللي تخلي الطبقة ديك لامعة. نجيبو 200 غرام زبدة، ندوبوهم، نزيدو لهم 150 غرام شوكولا ونخليهم يبردوا. في récipient نجيبو 3 بيضات، ربع كاس بني سكر، نزيدو لهم نص كاس سكر عادي، مغرف la vanille، ونطلعوهم مليح بال batteur، ونزيدو لهم اصفر تاع بيضة. انا نعاودو نضيفو الخليط تاعنا كي يبرد، ونزيدو لهم ربع كاس كاكاو ونخلطو مليح ونحيو منهم قيس زوز مغارف. هذا هو السر تاعنا باه تجينا الطبقة تلمع. ونعاودو هنا نضيفو كاس غير ربع فرينه ونخلطو مليح. هنا نجيبو moule، من الافضل يكون تاع الحديد، نفرغو فيه الخليط تاعنا. هذه خطوة شوكولا، خطوة اختيارية. نفرغو الخليط الاول، وبعد نزيدو هذاك الخليط اللي نحيناه قبل ما نضيفو الفرينة، ونحطو البراونيز تاعنا يطيب مده 25 دقيقة على 180 درجه، ونخليوه يبرد خلاه باه نقصوه. وشهيه.